راسي كنت درت واحد الحاجة غليظه، جا واحد الضابط مكروه، سبحان الله مكروه، حتى واحد ما كيحملو في ديك القشله، ما سميتش، المهم راه كلشي عرفو، الدراري اللي دوزو معايا ما يبانوا لكم في commentaire. جا قال لي لا مشيتيش ضربتي 8 شهور د الحبس ال minimum، مزول عليا ال treillis، هي اللبسه العسكر ديالو، فهمت؟ صور على حاله، انا غادي ندوز غير التجنيد، لقيت راسي عم مشيت 8 شهور د الحبس. صافي جمعنا المخدة ديالنا المالطا، داونا ال cachot ديالو معايا في القشله الحبس ديالو. وتصور على هم هذا، راه ما عمري كنت كنتخيل راسي كاع نمشي للحبس. درت واحد الفايو اللي هو الله اعلم، ما نقول لكمش، فهمتي؟ المهم الله اعلم. صافي داونا نباتو تما باش لا غدا نمشيو يقدمونا لل gendarmes كذا باش يحكموا علينا ولا نتسناو واحد السيمانة ولا. سبحان الله تفكرت واحد القصة، سبحان الله العظيم، ديال واحد السيد كان عنده الكريدي، الهم ديال الدنيا، كان عنده كريدي عند واحد السيد وزير عليه وكذا، وجلس كيصلي على النبي ليلة كاملة. الرسول عليه الصلاة والسلام جا في المنام ديال داك السيد اللي كيسالو، لا غدا جا عنده قال له انا ما بقيتش كنسالك والو، عطاه ديك الفلوس اللي كان كيسالو هو عطاهم له. بحال دابا مثلا كان كيتسالو 5000 درهم، قال له انا ما عطينيش 5000 درهم، هو عطاه 5000 درهم. سبحان الله هذه كانت عندي في بالي، وجلست بقيت كنصلي على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، صلي على الحبيب، صلي على الحبيب. علاش دايما كنقول لك صلي على الحبيب؟ غتكمل ستوريا وغتفهمني. تصور دابا انا ديك الليلة على النعاس، صافي دوزنا من ديك الصدمة وكذا، واحد الساعة المكانة حطيت راسي على النعاس، اللهم صل وسلم على الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، اللهم. وبقيت هكاك واحد نص ساعة يمكن واقيلا ولا ساعة المكانة، وشو سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ديك الليلة ما كملتش، جاو لعندنا كنسمعوا داك البيبان كيتحلوا، طاق طاق طاق، محمد فلان خرجوا. كيفاش؟ سيروا كذا حتى غدا عاد نشوفوا معاكم. مشينا ما فهمنا والو، كنقولوا زعما شنو، ما علاش زعما خرجونا كذا. غدا اكتشفنا ان واحد اللجنة كانت جاية الغد ليه، شو سبحان الله، دابا حنا ما عارفين والو هذيك اللجنة. كانت واحد اللجنة كانت جاية الغد ليه، وما كان خصهم يلقاو حتى شي واحد تما، ولا لقاو خصهم ال rapport ديالو شنو دار. الا عرفوا كنت شنو كنت درت انا، درت واحد الحاجة غليظة كانت تلقاش. المهم روينه. المهم سبحان الله خبعوا عليا داك الشيء باش هما ما يتاداوش، باش لقاش لا ما يتاداوش، خبعوا عليا صافي، صدقت بحال ما داير والو. من 8 شهور د الحبس ما داير والو، جلست كنصلي على النبي. دابا هذه كبداية، وغنقول لكم واحد الحديث ديال ابي بن كعب رضي الله عنه مع الرسول عليه الصلاة والسلام. جا عند الرسول عليه الصلاة والسلام، صلى على الحبيب، قال له يا رسول الله اني اكثر عليك الصلاة فكم اجعل لك من صلاتي؟ يعني في الدعاء ديالي مثلا، الدعاء انا مثلا عندي ساعة لراسي، شحال نخصص للصلاة عليك؟ قال له اجعل لك الثلث. الرسول عليه الصلاة والسلام جاوبه قال له ما شئت، شحال ما بغيتي، وان زدت فهو خير لك. ابي بن كعب قال للرسول عليه الصلاة والسلام أجعل لك النصف، قال له ما شئت وإن زدت فهو خير لك. أجعل لك الثلثين، قال له ما شئت وإن زدت فهو خير لك. قال له يا رسول الله أجعل صلاتي كلها لك، ما بقاش ندعي راسي مرة، نبقى ندعي فيما نجي نجلس ندعي، نبقى نصلي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله. قال له إذا تكفى همك ويغفر ذنبك.